أبز حلف سالستي أب حفشاو قبائي حبرات هاقرات أبز تخايد أخيبا بتي يا بورار يوكرين زفت أمتو زسكحكح متحسب أو مسلاتن قبنات كيناتن كابيت مخريسب أو مسلات ودب حبرات هاقرات تسوقي قالا مرح راشا فلادمير بوتين أمود داتا لكاتيت كلتشعن عسران كلتن أب يوكرين دحر زفت أمورار العلي 400 قبنات كينات فت إموز بالكسي بيوكرين مسقربلو أودو الحبرات هاقرات بستوها بدمتي 9 هاقرات راشا كابيت مخرسب أو مسلات ودو الحبرات هاقرات كتسوقوك بمدقافن ياتسوقيقا نتأمام زغربي أمباسادر يوكرين راشا مسقبنات كيناتن قبنات انصار سبعو النتن زدارك زسكحكح قهسد سبعو مسلاتن قفعتاتن فتسيما كبلي وخسيسو بزد ما كم تزت تقسي 9 هاقرات نتكست دقيفن نتراشان مسقواق زدل زنبرا كل تسيسو دمتس لزملقو راشا كابيت مخرسب أو مسلات ودب حبرات هاقرات تسوقيقا 58 هاقرات دمتسن كعقبا خلوا 24 هاقرات نراشا بمدقاف نتكست تقاوي منقو حانتي كابتن نزكست تقاومو هاقرات إيرترا أبزغ تكزلو إيرترا نقزا رأسا كاب كلتشحن 19 عمت مهرت جميرا كساب حجي نسلست عمتات أبالنا يتراشاون زنبرتو بيت مخرسب أو مسلات مقانا إيو قدمو كلو إيرترا اتاب كلتشحن 16 عمت مهرت بمرماري كوميشن سب أو مسلات ودب حبرات هاقرات اب إيرترا أبلع لهزب إيرترا مقها سب أو مسلاتن قبنات انصار سب أو نتن فتسئما تباهلات ونجيلا كنسا سلمنتا يا أبالنا يتبيت مخرسب أو مسلات كوينا معريو سلمنتاي كاياتا بسرعات إسياس تمرح زلا إيرتران راشا دقيفا دمصاهيبا كملسو زلوهم حتوتاتيهم أبتنا أبالنت إيرترا بيت مخرسب أو مسلات زملكت حتو ملكاو سرعات هقدف أبتقدميو ذنبري 25 عمتات قبنات انصار سبعونت بزسفح ملكعو أبابيات مأسرت إيرترا أبو تهدراو مسلت أنو مأكلات كمون أبكالوت بوتاتات كم زفتسم إيو أتبخل التشحن 16 استزرق حتس أبصاب مساري كوميشن حبرات هاقرات أبسبعو مسلات إيرترات أبصاب أغريبو أتتسأقمقن أتتسأبصاب صحفها بورقت كويني تريفو محبر سب علم نتقبنات انصار سبعو نت كم زفتسم زفردو سرعات قبراو سقومتي أي وسدلون كابو زخفة دما ملكاو چفرا إساياس زخون اللوط خي قبري بهارياتو كيم محايشي أب كل تشحن 19 عمت مهرت أبال بيت مخري 7 مسلات ودب حبرات هاقرات كوينو تمريتو أتي كقصع زقبقو قبننيا سرعات كونتات 7 مسلات عالمنا يزكاتات البيت مخرى أبالي إخوينو زدنسو إيو أتي كوميشن 7 مسلات زقوملو الساني أبت بيت مخريز مرزو أبالات هم عنبابن مكل خالن 7 مسلات زل على درجة كهلو مالو يزبل اتاب هقدفت مرح زلا إيرتراغن عم مخبار 7 مسلات تازد حرت هاقر كنسا يا أبال كوينا بقندو سرعات إساياس أبالنت بيت مخريز 7 مسلات دليلو مخنيات أب إيرترا 7 مسلات كام مخبار نتزفت أمو مكلاخل زي بلو قبنات أبوشت تبيت مخرو خوينو خكلاخل اللو كميلا سلز مرسو قبناتون مقصالون مچو خوينو سلز رخبو دا أمبر تقداس النت 7 مسلات هالي ويكونن أبال ندليو إنه دما أبدنا روسيا قداي ون فعرا 7 مسلات كم زي بلو أمسكيرو نراشا كام مسقواب كم زي دحنان نافلت دقفوز غلس ألا دما كمتي أبورار تقرايا بايتو ستاون أمتات زرآياتو راشا بمعالتا حقوق تحكو تثبيت سلزلو إيو نسو نبسو فليتو أبناي وررتن عمز تنقصريخ عقوب زفتن زلو اتزقرم ملكاو سرعات هقدفن أبالات نايتي أتصاراي كوميشن ناب إيرترا آتيو مرمراخ كايدو فقاد سلزخلقوم مبزحتو وچبتتات صبصابوم كاب إيرترا كاب زوصو مسخاخر يترخيبو اتعمات سرعات قبننيا مخوانو كامان من العلي بعلو سلزفلت رئيس متأممان سلزي بلو متحب بارك قبرو اللوم زي كالي مزي كاتي اب إيرترا زفتسمو قبنات تحسس 7 مسلات مستي أهقراو ودب 7 مسلات بزي متحب بارو دما كتسيان دا أمبر كحقو فاين برون إنه خاخم عملو
ኣባል ኮሚሽን ሰብኣዊ መሰላት ውድብ ሕቡራት ሃገራት ኣብ ዘለወሉ እዋን ኣብ ትግራይ ቁሉዕ ወራር ብምክያድ ነቲ ኣብ ኤርትራ 30 ዓመታት ዝፈጸሞ ከቢድ ጥሕሰት ሰብኣዊ መሰላት ኣብ ትግራይ ኣብ ሓፂር እዋን ብክራሽ ፕሮግራም ብዝኸፍአ መልክዑ ፈጺምዎ። ኖብ ሰጊሩ ጅምላዊ ማእሰርትን ቅትለትን ቆልዓ ሰበይቲ ዝርከብዎም ሰላማውያን ጾታዊ ዓመፅ ፈጺሙ። ዕንወትን ራስያን ኣካይዱ ገና ብኽባን ዕፅዋን ምሕራም ኣገልግሎትን ከዓ ንህዝቢ ትግራይ ግዳይ ገይሩ ምስቃይ ይቕፅል ኣሎ። እቲ ጭፍራ ምልካዊ ስርዓት ኢሳያስ ኣብ ኤርትራ ሕጂ ድማ ኣብ ትግራይ ዝገብሮ ዘሎ ገበናት ካብቲ ፑቲን ኣብ ዩክሬን ዝገብሮ ዘሎ ዋላ ሓደ ፍልሊ የብሉን። ካብ ኣረሜናዊ ተግባራቱ ጀሚርካ ክሳብ ክሕደቱ ብዙሕ ተመሳሳልነት ኣለዎ። ስለዚ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ይኹን ቤት ምኽሪ ሰብኣዊ መሰላትን ሃገራት ዓለም ብሓፈሻን ነቲ ስርዓት ኣብ እዋኑ ግቡእ መቕፃዕቲ ብምሃብ ፀቕጢ ኣብ ክንዲ ምግባር ዕሽሽ ብምባሎም ገበናቱ ክቕፅል ልቸንሳ ከም ዝሃብዎ ኣሉታዊ ተርኦም ገምጊሞም ሕጂ እውን ብህፁፅ ካብ ቤት ምኽሪ ሰብኣዊ መሰላት ውድብ ሕቡራት ሃገራት ልክዕ በዚ ናይ ራሻ መንገዲ ተሰጊጉ በቲ ዝፈጸሞ ገበናት ኣንጻር ሰብኣውነት ብሕጊ ክሕተት ከም ዘለዎ ክገብሩ ሓላፍነት ኣለዎም። ኤርትራውያንን ተጋሩን ኮነ ኩሎም ዞም ሕጂ ኣብ ጉዳይ ዩክሬን ተዓጠቕቲ ኮይኖም ዘለዉ መራሕትን ሃገራትን ከዓ ድርብ መለክዒታቶም ንጎኒ ገዲፎም ነቲ ስርዓት ካብ ቤት ምኽሪ ሰብኣዊ መሰላት ኣብ ምስጓጉን ብሓላፍነት ከም ዝሕተት ኣብ ምግባርን ከም ቀዳማይ ኣጀንዳኦም ሰሪዖም ብዕቱብነት ክሰርሕሉ ይግባእ። ምልኪ ፍረስ ሕጊ ይንገስ ወራሪ ይደምስስ።